ها الغوال، اه يا حبيبي، صلوا على رسول الله. نجو لهذا الغول RS 3، ما شاء الله تبارك الرحمن خويا. عليه هذا نضربو دوره. شوف شوف يا حي، couleur كي داير، شو كاربون خويا، الله يبارك ما شاء الله. والطوا والدنيا مدنيا خويا، ان شاء الله ربي يرزقنا الحلال. يا حبيبي، والبواقات خويا، احكي لي على البواقات اللي تحتها، وحده منا وحده منا يا خويا. ونشوفوا السعر تاعها شحال هذه. يا قلبي، اللهم رزقنا الحلال. من الاخر 70,000 اورو 990، 2024 400 pièces، ماشي ماشية كاع هذه خويا. RS 3 Sportback خويا، راني نقول لك من ال paquet جديدة، اللهم رزقنا الحلال. صح، نروحوا اللي قدامها RS 5، RS 5 ليك يا حبيبي. ثاني التفاصيل، واحد التفاصيل ولا ما شاء الله تبارك الرحمن، وكبيره محاينه هذه خويا العزيز، هذه غالية هذه.